دكتور جورج زغيب هو ضيفنا اليوم بسانتي، ورح نتحدث معه عن مشكلة شائعة كثير، مش بس عم بتسبب مشاكل صحية إنما كمان مشاكل زوجية، وهي مشكلة الشخير. تفاصيل أكثر رح ناخذها منه. أهلا وسهلا فيك دكتور. ميرسي. شرفتنا. حضرتك اختصاصي أنف أذن وحنجرة. مشكلة الشخير مشكلة كثير شائعة. صحيح. اوكي، بدنا نظبط بس الميكرو عندك بهالوقت دكتور، رح نتحدث شوي. بليز اذا بتريد تدخل تظبط لنا الميكرو. مثل ما بنعرف مشاهدينا، هالمشكله مثل ما قلت عم نحكي من باب المزح، ولكن جديا عم بتسبب مشاكل صحيه كثيره، ومنها ممكن سكته قلبيه، جلطات كمان على انواعها، فتعتبر مشكله كثير خطره اذا ما تعالجت بشكل سريع وبشكل مبكر. هلا شائعه كثير، اكيد كلنا بنعاني منها، خاصه اذا كنا مزوجين، وكنا بنشكي منها لما شريكنا بيكون نايم حدنا وما عم بخلينا ننام، فهو بينزعج ونحن كمان بننزعج وبنطلب حل. ولكن السؤال يمكن بيطرح نفسه هون، انه ليش كثار من الاشخاص اللي بيعانوا من هالمشكله ما بيعالجوها بسرعه وما بيلجأوا لطبيب، حتى ولو ممكن تشكل خطر على حياتهم. دكتور الحمد لله على السلامه. ميرسي. الله يسلمك. ثانك يو. شخير، نعم، شو بيصير بالجسم او بهالمنطقه بالذات من الوجه حتى الشخص ببلش يشخر؟ اوكي. اول شيء الشخير هو صوت، اتس اي فايبريشن، صوت عم ينتج هذا الصوت بسبب ارتخاء، انسداد بمحل خصوص الحلق، واللي بنسميها نحن بالطب الأوفولا او اللوهات اللي بتنزل من الحلق. وقتها يرتخوا هالهواء اللي عم يرجع يطلع نحن نرجع نتنفس، عم يعمل لي مصدر بنسميها الشخير او هالفايبريشن. هيدا التعريف اكزاكتلي للصوت. اوكي. وليش هالقد شائعه هالحاله؟ خصوصا عندنا بمنطقتنا نحن اكيد في اسباب كثير كبيره. نحن عم نبحث دائما عن انسداد بالنفس بمحل عم بخلي لنا هالانسداد يوصلنا لهالصوت هيدا، ومن هون بننتقل ليه عم بيصير هالانسداد. عندنا نحن اكيد مشاكل كبيره، وخصوصا بمنطقتنا الوزن الزايد، عندنا مشاكل انسداد بالانف، عندنا مشاكل باللوستين التضخم تبعهم، عندنا مشاكل اوقات من المعده بالريفلوكس، عندنا اوقات مشاكل بوضع الشن والرقبه. عندنا بالمنطقه اكيد وخصوصا بلبنان في كثير عندنا وزن زايد، في كثير عندنا مشاكل بانسداد الانف الناس ما بينتبهوا عليها، وبتحسي كاستاتستكس بالاجمال بلبنان خاصه وعموما بالعالم كثير منتشره. وعند الرجال انتر بارونتيز اكثر شوي صغيره من النساء. يعني العوامل المسببه للشخير كثيره. صحيح. وما بتختلف بين الرجل والمراه. لا تقريبا هي ذاتها. اذا بدي سهلها شوي صغيره على المشاهدين مثل ما انا مقسمها، رح نبحث عن انسداد، رح ننتقل للقسم الاعلى من وجهنا اللي هو الانف، بننزل شوي صغيره تحت القسم الانف للبلعوم والحلق، بنرجع بننزل شوي صغيره لتحت للمعده والاقسام. ولكن المشكله هي الصوت اللي بيطلع هو من منطقه منطقه الحلق ومنطقه اللوهات، هيدا مصدر الصوت. نعم. بس اوقات الانسداد عم يجي من فوق او عم يجي من اللوستين او عم يجي بسبب الريفلكس، ونحن عم نفتش على وجود منطقة الانسداد لنعالجها. نعم. قبل ما نحكي عن التشخيص لهالحالة، نعم. فينا نصرح إذا هالشيء شائع أكثر عند النساء أو الرجال؟ انت عندك شي مشكله خاصه مع حدا؟ بكل الاحوال اكيد انا بقول لك اياها انا بعرف الجواب، بس اكيد عند الرجال، عند الرجال اكثر، بس نعم. هذا الشيء ما فينا نستثني النساء، لانه في نساء عندها وزن زايد نعم. وعندها مشاكل بالانسداد بالانف، بس عند الرجال اكيد هالمشكله منتشره اكثر. نعم. حكينا عن العوامل المسببه. نعم. كيف بنشخص؟ منين اولا عم بيطلع هالصوت؟ نعم، أول شيء قصة التشخيص كثير مهم، هيدا السؤال وكثير أساسية، لأنه نحن ما في عنا بلبنان مبدأ السنورينج كلينيك. في أطلب منك تنطر بس دقيقة حتى نرجع بعد هالبريك دكتور، لأنه بدي أسمع التفاصيل. يلا. شكرا. ميرسي. دكتور جورج زغيب ضيفنا، وعم نحكي عن موضوع او حاله الشخير. حكينا عن العوامل المسببه دكتور، بدنا نحكي عن التشخيص. كيف بنحدد شو هو سبب الشخير، وشو موضوع اللحميه كسبب من الاسباب؟ نعم، فاذا بالنسبه لي التشخيص، ومثل ما كنا عم نحكي انه كثير اساسي نشخص صح المنطقه يلي عم تسبب لنا مصدر هالازعاج هيدا.
فينا ناخذ اول شيء قسم الاطفال. اوقات كمان بالبيدياتريك يعني population او عند الاطفال بيصير في شغير، صح، اوقات بيصدمونا. مزبوط، بيروحوا الاهل كاول شكوى عند طبيب الاطفال، بليز ابني عم يشخر، عم يفتح تمه بالليل، عم بيصير في عندها الشخير هيدا. والسبب هون طبعا مثل ما قلت باول الحلقه في مشكله انسداد. نعم. هالمشكله الانسداد هيدي عند الاولاد هي اللحميه واللوستين اجمالا، هيدا اجمالا عاده، يعني بالحالات الشائعه ما بدنا نفوت نادرا ممكن يكون في ورم، ممكن يكون اشياء بالجيوب الانفيه. هي عند الاطفال. اذا بدنا ننتقل شوي صغيره عند الكبار بتختلف شوي صغيره الطريقه. عندنا مثل ما كنت عم لك بلبنان ما في بعد، واللي هلا نحن عم نعمله اللي هو سنورينج كلينيك او عياده الشخير، اللي هي بالعالم بتكون عياده كامله متكامله بتتعامل مع بعضها كذا قسم. يعني بيتعامل بالاساس الاساسي هو الانف والاذن، يلي بتبلش مشكله الانسداد ان كان بالانف او بالحلق من عنده، بيتعامل مع طبيب بلش يمرقوا الصور. نعم. دكتور هون كنا عم نشوف الفايبريشن اللي عم بحكيك عنها وين بتصير التعريف الاوفولا والسوفت باليت. هون عم نشوف الانسداد اللي ممكن عم نحكي عن التشخيص، ممكن يكون نوع من اشكال الانسداد. الانحراف بالحاجز الانفي اذا بدك، اللي كاسر منخاره دكتور او عنده طبعا اكيد عنده ريسك انه يشنخر كثير، لانه نرجع لنفس الكلمه في انسداد. اذا بدي اقول لك كمان بالتشخيص للسنورينج كلينيك بدنا نشوف الوزن. نعم. كمان بنفس الوقت اوقات بنعمل عمليه اللحميه بنحل مشكله العظمه، بضل الوزن عالي، ما بنروح عند طبيب ان كان طبيب لنشوف وزننا، يعني من اخصائيين تغذيه او لطبيب سليف او بارياتريك اللي بيعمل عمليات المعده، ما بنحل يعني بيبقى في غير عوامل مسببه 100%. ببلاد برا وبيوروب خصوصي في اقسام بس بتتعامل مع الشخير، ويكون في كذا طبيب عم يشتغلوا مع بعضهم ليحلوا هالمشكله هيدي. كتشخيص انا اكيد بنطلق من الانف، دائما بنطلق من فوق بنزل شوي صغيره بالاقسام لتحت. في عندي انحراف بكمل، الانحراف هو المشكله، بكمل بعد لتحت. عندي تضخم باللوستين بدي كمان اعملها، عندي ارتخاء بالحلق وبالاوفولا. نعم. اللي هي اللوهات كمان بدي شدها. طيب اذا هالمشاكل انا ما عندي معها وزن زايد بتنحل المشكله، واكيد بعطي نصيحه للشخص يمشي على بروجرام معين بنفسه. نعم. على بخاخات معينه وهيك. فاذا بالتشخيص الخلاصه لازم نحدد مصدر المشكله منين. صحيح، اي موقع اي ريجن وبكمل تنحدد البروتوكول الطبي. شو العلاج بالنسبه لها العوامل المسببه؟ العلاج اكيد رح يكون اذا كان الانسداد بيتطلب جراحه ان كان بالانف او اللوزات او اللحميات او الاوفلا او بنسميها البلاستي تبع البالت هون، او تجميل الحلق، هون بدنا ننتقل للجراحه. بس كمان في شغله لازم نذكرها، وقت يكون شخص عنده مشكلة شخير وعم توصله للاختناق أوقات اللي هو بنسميه أبنيا، وهي تعريفها أنه عم يختنق لمدة أقل من 10 ثواني أثناء النوم. يختنق بمعنى ينقطع النفس أقل من 10 نعم. ثواني أثناء النوم. هون نحن عم ننتقل لمشكلة كثير خطيرة وكثير كبيرة. كلنا بمشكلة اجتماعية عم نزعج شريكنا أو نزعج الآخرين، صرنا بمشكلة صار القلب هون ما عم يستوعب شو عم بيصير، عم ينقطع النفس، عم يعمل شوك، عم يعمل مجهود أكثر، بده يستقبل يعمل مجهود اكثر وبده يرتفع الضغط عندي. عندي ريسك يصير في ارتفاع بضغط الدم. عندي ريسك كمان هالناس اللي عندها وزن زايد مع ارتفاع ضغط الدم تنتقل لمرض السكري. عندي كمان ريسك الشخص يصير خمول اكثر بسبب هالانقطاع عن التنفس. صحيح، وهون بتبلش المشاكل المتكرر. صحيح، وهون بتبلش المشاكل، بصير الشخص عنده صداع، خمول، فتيق، بيوصل على البيت دغري بينام، ديبرشن، اكتئاب. وبتكون المشكله هي بالابنيا وبهالانسداد اللي بده حل. بنصح كل الناس عبر شاشتكم اللي عنده اي يعني مشكله او عارض من هالعوارض اللي ذكرناها يشوف. كيف بيعرف الواحد دكتور؟ بيكون نايم، بده يكون نايم عاده. صار في اليوم بايامنا في ابلكيشنز لسنورينج، في ينزلها، في يراقب نفسه بالليل، في يسال شريكه اذا هو عم يختنق لا سمح الله، او اذا هو عم بيصير معه مشاكل اصوات كثير عاليه، وبننتقل من هون بيروح بشخص وبشوف العلاج لها. يعني سليب ابنيا ممكن تشكل خطر على حياه الشخص. هون عم نحكي سكته قلبيه، عم نحكي جلطات، حتى ممكن تكون غير الجلطات وممكن توصل للتوقف التام. يعني السليب ابنيا من اخطر المشاكل، واكثر شيء بالصحه بامريكا بتكلفهم مصاري، مشكله كثير كبيره خصوصا ليش معظم الناس اللي بيعانوا من هالمشكله هاملينها ما بيعطوها اهميه او جديه؟ عن جد هيدا السؤال كثير مهم، وانا كمان بستغرب انه خصوصا عندنا يعني مستوى متقدم كثير بالتفكير عنا طبيا بلبنان. الناس لازم اكثر ينتبهوا، لازم بس يحسوا ان هالمشكله موجوده يستشيروا اقرب طبيب انف واذن، يبتدوا من هونيك وهو ان شاء الله بيوجههم. دكتور زغيب، خلينا نحكي شوي عن العلاجات المتوفره. في حال كانت اللحميه هي السبب
شو بينعمل؟ هلا عملية؟ في كثير اوقات مش بس العمليه هي الحل دايركتلي او مباشره، في اوقات في شيء اسمه اليوم صار سنورينج ديفايسز، اذا كان في ابنيا وبينعمل شيء اسمه دراسه نوم اللي هي سليب ستدي، او اللي هي اسمها دراسه النوم بالطب بوليسومنوغرافي. هيدي بتنعمل بالسنورينج سنتر. هيدي بالسنورينج سنتر موجوده عندنا بلبنان؟ موجوده طبعا، في عندنا في سنورينج سنتر عندنا بلبنان. في سنورينج، خلينا نقول في شرك خاصه بتعمل هالاتيود هيدي شركات بلبنان. نعم، وبتعملها حتى بالبيت، منه مضطر الشخص، بيجوا هن يعني هن بيجوا لعنا مع كل الاجهزه، مع كل الانسترومنت كله الاباري، وبياخذوا التشخيص هن. هل بدايه هيدي بتكون صح وقت نعمل سليب ستادي؟ لانه نحن هون بالقليل تنحدد اذا عندنا سليب ابنيا او لا. صحيح. ومن هون فينا ننتقل للعلاج. بس في شغله بالعلاجات اوقات نحن بنواجهها، بيجي الشخص بيقول انا ما بدي جراحه، خصوصا الناس بخافوا كثير من عمليه اللحميه، او في فتيل وفي مشكله وكيف بدي اتحمل العمليه. بيكون الطبيب وللاسف انه خلص صار مجبور ينتقل للشق العلاجي الميديكال اللي هو مش الجراحي. نعم. هون في كذا حل. اول شيء تريتمنت، اذا كان وزن زايد بننتقل لاخصائيين التغذيه، اذا كان مشكله انسداد بخاخات بالانف، اذا كان مشاكل حساسيه حبوب للحساسيه، اذا كان عندي مشاكل بالريفلكس بالمعده كمان حب قوي للمعده. وفينا كنت عم اقول لك عن سنورينج ديفايسز اللي هن نوع من الادوات اللي بنحطهم، إن كان وحده بتفتح لي شوي المجرى اللي هي للتشن للرقبه. في عندي سنورينج ديفايس هلا جهاز، يعني بنحطه على وجهنا. في اشياء صغيره، جهاز اليوم اي سيرش اونلاين فيك تفوتي بيطلع لك سنورينج شفنا ديفايس. بالسنوات الماضيه مثل بلاستيك، هون بلاستر بينحط هول بيفتح اشياء كمان الأنف. يعني اكزاكتلي ما بدي فوت انا تمام نعمل دعايه لحدا، بس في اشياء ابروفد عالميا FDA، وفي اشياء منا ابروفد. ولكن العلاج للسليب ابنيا هو شو دكتور؟ عاده في مكنه اسمها سي باب اللي هي اذا بدك بالعربي مكنه التنفس المتواصل. الفكره تبعها بتعطي اكسجين. اكزاكتلي، غير انها بتعطي اكسجين، اذا بنرجع للتعريف تبع السنورينج بتدفش الهواء لجوا لتفتح لي مجرى الانسداد، يعني هالانسداد بتخففه وبتعطي هواء كونتينيوس بريشر متواصل الضغط، وبتفتح لي هالنفس. ملزم فيها بقيه حياته؟ عاده مش كل الناس عم يتقبلوها لسبب او واحد، الى ان يشتغل على بقيه العوامل اللي ذكرناها. 100%. بس في ناس بتكون خلص يعني وصلت لمرحله ما عندها حل الا السيباب. دكتور جورج زغيب، شكرا لوجودك معنا ولهالمعلومات. ان شاء الله نكون ساعدنا شوي الاشخاص اللي عم بيعانوا منها والاشخاص اللي عم بيعانوا من الاشخاص اللي عم بيعانوا. ثانك يو لك، واهلا وسهلا فيك وينعاد عليك دكتور. هيدي كانت حلقتنا لليوم مشاهدينا من MTV Alive، غنيه بتجوفها وبفقراتها. بكره ما في حلقه عيد الاستقلال، ونحن اكيد معيدين معكم كمان. كل عيد استقلال وانتم بالف خير، وكل عيد استقلال ونحن بنوقف وبنقول بصوت عالي وبكل فخر: بحبك يا لبنان، يا وطني بحبك. باي باي.